السلام عليكم، مرحبا بكم في القناه ديالي بيست فاميلي اميره. جيت نشارك معكم فيديو جديد كالعاده، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. مهم جيت نشارك معكم بالنسبه لهاد الريح اللي كاين، كلشي مريض كلشي ضربو البرد. جيت نشارك معكم وصفه اللي سهله بزاف وكتوفر في اي بيت، كتحيد هاد الكحه وكتحيد بزاف د الحاجات. كنحتاجو القرفه تكون مطحونه بحال هكا، كنحتاجو العسل الحر، زيت بلديه، كنحتاجو التشين والحامض، وكنحتاجو سنيده. غادي نحاول نطحن التشين يمكن انكم تطحنوا حتى بيديكم، ماشي مشكل. غادي نطحن حامض اللي هو نص حامضه، كنحتاج التشينه ونص حامضه. راه زوين بزاف الصراحه، يعني الا شربتوه غادي ترتاحوا وغادي يعجبكم، ما غاديش تستغناو عليه، غتبقاو ديما كديروه. نحاول انني ناخذ كاسرونه غادي نكب فيها هذا الخليط كتشوفوا. غادي نحاول ندير معلقه كبيره ديال العسل الحر. غادي نكب زيت بلديه 4 كاس، ونحاول انني ندير معلقه نص معلقه ديال القرفه كبيره كذلك، وندير راس المعلقه سنيده حيت دايره العسل الحر. بالنسبه لمن متوفرش عنده العسل الحر يكتفي بسنيده حتى هي كتليق. صراحه انا كنديرو لبنتي باقا صغيره، كنديرو لمالي الدار، كنديرو لراسي، يعني صراحه زوين بزاف. ما كتحتاجش انك تشربي لا سيرو ولا حتى شي حاجه من الفرماس. نخلطو ودابا كيف ما كتشوفوا معايا غادي نديرو فوق البوطه. خليكم معايا. كيف ما كتشوفوا كنديرو فوق البوطه وكنحاولوا اننا نحركو باش كيذوب العسل، خصوصا انكم راكم عارفين مع البرد كيكون العسل شويه جامد واخا حر. هما البنات خاص يكون العسل حر، لما كانش حر كتفي انكم ديروا غير سنيده ماشي مشكل. ملي كيسخن وكيتبخ شويه كيولي بحال شكل السيرو. صراحه بنتي ضربها البرد وقلت نوض ندير لها هاد الطريقه، وقلت نفيدكم حتى نتوما حيت هاد الوقيته دابا برد شويه الحال، اكثريه كيعطسوا اكثريه كيكحوا، وقلت علاش ما نشاركهاش معاكم. المذاق ديالو زوين، يعني اي وليد صغير ولا بنيته صغيره تشربوه، يعني ماشي بحال السيرو كيكون حار ولا شي حاجه.
وغادي ترحموني عليها بزاف. كيف ما كتشوفوا معايا ها هو بدا كيطبخ، كيبدا يغلي. يعني دابا راه متوفر الحامض ومتوفر التشين، يعني موجودين وقيتهم هادي، علاش ما نستافدوش منهم؟ منها ما نشربوش السيرويات بزاف، ويعني داكشي راه كيضر في الصحه، حاجه طبيعيه حسن. هنا كيكون وجد لينا السيرو ديالنا، خليكم معايا. هنا فاش وجد غادي نحاولوا اننا كنشدو قرعه كيف ما كانت تكون متوفره عندكم في الدار. كنحاول انني نكبو. هانتوما هذا هو السيرو ديالنا. ممكن انكم تعطيو الوليدات صغار ولا الراجل ديالكم ولا العائله ديالكم في الدار، كتعطيوهم معلقه كبيره وكتغطيوهم مزيان وكينعسوا. وممكن انه بحال هكا كان في الدار ما يخرج ما حتى شي حاجه، ممكن انه مره يكون كيدور بحال هكا في الدار شي حاجه، تشربيه معلقه كبيره وتبقاي فيما تدوري تحسي بالكحه وشي حاجه سيري شربي معلقه، يعني ما يضر لا في الصحه لا حتى شي حاجه. وكنتمنى الفيديو ديال هذا النهار يعجبكم، وكنتمنى يكون خفيف على قلوبكم كيف العاده. وما تنساوش انكم ديروا ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنقول لكم بالصحه والراحه وبالشفاء ان شاء الله لكاع الناس اللي مرض، ونقول لكم غنتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. بسلامه.